كلنا نمارس الرياضة، نتدرب كل يوم، نتحدى أنفسنا بحماس وطاقة ونفوز وما نكتفي، نغامر ونستكشف وما نستسلم ونوصل للقمة. ما نتوقف، نجرب ونتعلم ونبحث في المجهول ونتطور، نحلم، نبحر في خيالنا ونبحث عن جديد يميزنا ونعبر عن أفكارنا، نوسع نظرنا، نخطط ونبدأ في التنفيذ ونبني المستقبل. ولأننا شباب نؤمن بأنفسنا ومعا نتخطى الصعاب ونحقق أحلامنا وأحلام الوطن اللي آمن فينا، ووين ما كان الطموح والأمل بداخلنا الإصرار والعمل.